ها كله هيك بدو، يعني في الكريك لازم تطلع معكم. نفتح لها شيء ابو حمود. نفتح لها فتحة هيك، شيء مي شيء. من هونيك من مطرح ما عم تمشي افتح لها. إيه، نغمق شوي، تغمق شوي. يا شيء برميل يعني. برميل لك. يلا ابو احمد، يلا ابو احمد.